السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. والله قبل يومين سمعنا صوت كأنه صوت أذان وأفطرنا. نعم. بعدين تأكدنا أنه قبل الأذان ب4 دقائق الأصلي، بعدين وقفنا عن الفطور. طيب، هل يعتبر إيش حكم سؤال أخينا بمازن، فعلا يعني خاصة مع الانتظار الفطور، وأحيانا بعضهم يكون مستعجل قليلا على الإفطار، فأي صوت يسمعه يتوقع أنه هذا الأذان، خاصة إذا تولى هذا الأمر بعض الأطفال في البيت. فما التوجيه وما الحكم؟ من أفطر بطريق الخطأ فصومه صحيح، لأن الخطأ كالنسيان، والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: من نسي وهو صائم فأكل أو شرب فليتم صومه فإنما طعمه الله وسقاه. والخطأ كذلك، كما قال الله تعالى عن المؤمنين: ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، قال الله: قد فعلت. بل إنه جاء في صحيح البخاري عن أسماء رضي الله عنها قالت: أفطرنا على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم في يوم غيم ثم طلعت الشمس. فهم قد أفطروا بطريق الخطأ، يعتقدون أن الشمس قد غربت ثم تبين أنها لم تغرب، ولم ينقل أنهم أمروا بالقضاء. ولهذا فمن أفطر بطريق الخطأ فصومه صحيح في أرجح أقوال أهل العلم، سواء كان هذا الفطر في أول النهار أو في وسطه أو في آخره. ولكن ينبغي أيضا للمسلم أن يحرص على التأكد والتبين، يعني ليس كل ما سمع أذان مباشرة يفطر، حتى يتأكد من أن هذا الأذان هو أذان مثل مسجد قريب، وأنه قد دخل قد غربت الشمس بالفعل. يعني عليه ألا يستعجل، وإنما يتأكد ويتحرى. هذا هو المطلوب من المسلم. لكن لو افترض أن هذا حصل منه بطريق الخطأ فصومه صحيح وليس عليه شيء. قل هذه سبيلي أدعو